السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بأفضل حال وصحة وسلامة. وحلقة جديدة كان ناس كتير طلبتها مننا، وهي ازاي أعرف نفسي عندي مرض روحاني. المرض ده سحر أو عين أو مس؟ ايه اللي أنا أعرف اللي عندي ده ايه بالظبط؟ يعني ناس كلمتنا اتنصب عليها في حاجات زي كده كتير، يعني فقلنا نعمل حلقة مخصوصة نعرف ايه الأعراض، بحيث يبقى عارف ايه الأعراض بتاع كل مرض فيهم، يعني بحيث محدش يضحك عليه او ينصب عليه بمعنى اصح بفلوس. فرجاء منك لو اول مره تتابعنا في القناه ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد، ونبدا ونقول بسم الله وعلى بركه الله. نبدا حلقه النهارده. ازاي اعرف ان انا عندي او مصاب بمرض روحاني او لا؟ يعني اول حاجه معانا وهنتكلم فيها عن الاعراض والعلامات اللي بتدل على وجود سحر او معمول له سحر. فشوف الاعراض دي لو موجوده عندك يبقى انت كده معمول لك سحر يعني. وعلامات او الاعراض اللي بتدل على وجود سحر هي خروج ريحه كريهه من المعده عن طريق الفم، بيبقى الفم بيخرج منه ريحه كريهه، وفي احيانا بيبقى الم شديد في البطن او حركه غريبه في البطن والامعاء مع غازات من البطن بشكل ملحوظ، يعني بيبقى زي كركبه في البطن والحاجات دي. الرغبه في الاستفراغ او الترجيع بمعنى في اغلبيه الاحيان، يعني عدم الرغبه في الاكل او الامساك شبه مزمن، في سمار وشيخوخه كده، او في حاجات بقع في الوش او في بعض الجسم، تقل وخمول كامل في الجسم او ضعف البصر او الضيق في التنفس بيشبه مرض الربو وكده، وربنا يشفي الجميع. مشاكل غير طبيعيه، يعني بتحصل مشاكل غير طبيعيه مكثفه. عدم الزواج او ابطال فسخ الخطوبه، او العريس جه ومشي، دي بتحصل كتير يعني. او الابعاد عن الزواج او الطلاق، وعدم القدره على الجماع بالنسبه للمتزوجه او المتزوج. وبعض الاحيان بيحصل كره بين الزوج والزوجه، بيبقى الطرف المسحور بيشوف الطرف الثاني شكله وحش، او بيبقى مش راغب اللقاء او يشوفه امامه يعني. فاحيانا ممكن يسبب العقم وعدم الانجاب او الاسقاط الحمل يعني. وبعض الاحيان بيبقى فيه اورام ممكن في الرجل او في الايد، بيروح يكشف عند الدكاترة ما بيبقاش أي حاجة موجودة يعني. وأيضا في النفور من المجتمع والناس، يعني بيبقى زهقان من الناس كلها ومش طايق الناس في أغلبية الأوقات كتيرة، يعني بيبقى عاوز العزلة لوحده. وبعض الأحيان بيحصل تغيرات مفاجئة وبدون أسباب في طبع المسحور، بتلاقيه اتعصب، اتخلق، حصل له مش طايق حد، الكلام ده كله يعني. وفي اوقات بيحصل ضباب في العين زي الغواء، يعني الشبوره كده في العين، او عدم الرؤيه بالنسبه للمسحور. وفي احيانا لو غمض عينه بيلاقي نظام حبل او خيط معجد معقود يعني امام عينه، وفي حرقان في المعده او انتفاخ في البطن. ده بالنسبه لاول اعراض معانا، وهي اعراض او علامات السحر. طيب كده احنا خلصنا من اعراض السحر. نخش في الخطوة الثانية، وهي اعراض وعلامات الدلالات او الدلالة على وجود المس. واول حاجة معانا وهي الرعشة في الجسم او بعض اعضاء الجسم. الحركات غير مظبوطة كده بتبقى في العضلات، ممكن في الايد او الرجل او في العين، بيبقى فيه حركات غير منتظمة. انا مش بقول لك كده يعني ممكن يكون مرض طب يعني تروح تكشف مفيش مشكلة، بس دي حاجات بتبقى موجودة في أحيانا بالنسبة في المس. عدم التركيز والنفور من أداء الصلاة، ما بيبقاش عاوز الصلاة وكاره سماع القرآن، فده ربنا يهديه يعني. بيبقى مش طايق يسمع الصوت، أو بيحصل له ارتباك لما بيسمع صوت الأذان والقرآن. بيبقى مقبل على أفعال المعاصي، وعنده ضيق صدر وشعور بالحزن في أغلب الأوقات يعني. ممكن يميل للتطرف او اخذ في اعصابه، يعني بيبقى حرق نفسه في اعصابه قوي يعني. وفي اوقات بيبقى في حرقان في البدن وبرد في الاطراف، بيحصل عمليه برد في الاطراف يعني. تقل في الركب بيحصل في الركب، الم اسفل الظهر بيحصل، في الم بيحصل في اعضاء مختلفه تختلف يعني بين حد وحد. ممكن يكون الساق، ممكن يكون القدمين، ممكن في ناس بيجي لها صداع شبه مزمن يعني طوالي. نفير بيبقى نفسه طالع داخل على طول. ضغط في الاذنين، بيبقى فيه كنظام ضغط او وشوشه كده في الودن كده، يقول لك انا بسمع ودن مطننه بالفلاح يعني. بيبقى فيه برقه لمعه في عينيه، لون عينيه بتبقى فيها لمعه كده. دي طبعا دي علامات كلها بتدل لوجود الشخص ده عنده مس.
فأحيانا شعور بكى، يعني بيبكي، بيبقى عاوز يبكي، أو بكره، شعور بكره الصغار يعني بين البالغين عامة يعني. بيحصل ضيق في التنفس، ضعف في البدن ذات نفسه، عدم المسك على صوابعه، بيبقى صوابعه كده من فيها تنميلة عند أما بيصحى من النوم. ممكن يسمع أصوات غريبة غير مفهومة، تتصاعد أنفاس في ودانه، بيسمع حد بيتنفس جنبه. ده كله احنا لسه بنتكلم في علامات المس. في احيانا ممكن يشوف خيالات جنبه، او الشعور بحد بيراقبه، بيسمع اصوات حد بينادي عليه باسم. فده كله بيبقى فيه وسوسه بيحصل معاه. مثلا ممكن يحصل معاه احلام مزعجه وكوابيس، واغلبيه الكوابيس دي بتبقى ممكن حيوانات مختلفه، وخاصه الكلاب والتعابين والقطط. وممكن يكون في ناس على شكل أقزام في الطريق أو في البيت قدامه يعني. وفي أحيانا بيحصل عنده، لو هو متزوج أو متزوجة يعني، بيبقى عنده الرغبة المفرطة في موضوع الجماع ده، بيبقى عاوز الموضوع على طول يعني، مش عنده رغبة مفرطة في الموضوع ده. وفي أحيانا بيحس بالنفاق واليأس من رحمة الله. ربنا طبعا بغفور رحيم وبيغفر لمن يشاء. في أحيانا بيطلع بقع زرقاء كده على جسمه، وريحه كريهه في الجسم، مثل تحس كبريت، بتعرف بتبقى ريحه وحشه يعني. او ممكن تكون ريحه يعني ايه، حاجه تحس اللي معفنه يعني. فاحيانا بيحس بشعور الحراره تحت باطه يعني في اليوم، او بيكره، وفي احيانا بيكره الغسيل بالماء البارد. ده بالنسبه للاعراض والعلامات اللي بتدل على المس. عندنا بعد كده وتالت حاجه عشان تعرف انت عندك مرض روحاني ولا حسد ولا عين، عندنا تالت حاجه وهي الاعراض والعلامات اللي بتدل على العين والنظر والحسد. واول حاجه هي انقلاب الامور والاحوال الى الاسوأ. بتلاقي الامور كانه متوظف، اترفد، عنده وظيفه، عنده شغل، محل تجاره، بتلاقي الدنيا اتقلبت معاه والامور كلها اتقلبت للاسوأ. تاني حاجه تدهور الحاله الصحيه بشكل سريع، حبوب في الجلدية، وممكن تطلع على الظهر أو على الإيد، بتطلع حبوب كالجلد يعني على الجلد نفسه. وفي أحيانا بتختفي وتظهر، وفي أحيانا بتظهر أمراض عضوية خطيرة، وفي أحيانا بتبقى فيه تقل في الحواجب أو تقل في مؤخرة الرأس من ورا. وأيضا ممكن يكون تقل بيبقى في الكتفين، أو عامة ضعف شديد في الجسم، يعني بيبقى عنده ضعف شديد في الجسم، في أوقات كتر اللي بيتنهد كتير، أو بيقول أنا بصري ضعيف، مش عنده إحباط، عنده يأس، عنده عدم الثقة في نفسه، النسيان الكتير يعني، بيكنسل كتير. لو هو مثلا تاجر بتلاقيه بيتكنسل الحياة التجارية بتاعته، عنده خمول لعدم النجاح في الدروس بتاعته أو العمل. ولو متجوز ممكن يوصل للطلاق أو عدم الزواج اللي هو مش متزوج. ما عنده يعني بيبقى فيه عدم زي مش ثبات كده، مش منتظم عند سماعة القرآن، وخاصة المعوذتين. بيبقى فيه حرقة وحرقان في العين، ممكن ينزل دموع من غير سبب. في حرارة بتحصل في الجسم، جسمه بيحصل فيه تقل كامل على الجسم كله يعني، وخاصة الصبح بدري. وعنده لا مؤاخذة في الدبر بيبقى فيه حاجة كده يعني ايه، ممكن يحدث عملية إسهال شديدة في بعض الأحيان يعني. فأحيانا الرمش بيبقى زايد في العين. ده بالنسبة لأعراض العين والنظر أو الحسد. طبعا انا بشكركم وبشكر الناس كلها اللي تابعت، لو انت متابعني لحد دلوقتي دي اشكرك طبعا، وادملك على دماغي اللي انت متابعني وبتسمعني. ان شاء الله هنتفق حاجه مع بعض، اللي احنا هنكتب في التعليقات لو عندك علامات السحر اكتبها في التعليقات تحت، قول العلامات دي عندي، علامات المس قول على العلامات دي عندي، علامات العين اكتبها في التعليقات تحت. وان شاء الله نخصص حلقه في كل العلاج، هقول لك تعمل ايه بالظبط، تجيب ايه من عند العطار، تقرا ايه في القرآن ان شاء الله، وتحاول نعالج بعضنا يعني بنفسنا كده ونتعلم الحاجه دي. الموضوع مش صعب، الموضوع بسيط، هو اللجوء لربنا في الاول والاخر، وربنا بيجعلني سبب. ممكن الفيديو ده ربنا يجعله سبب في فك كرب اي حد يعني يكون عنده حاجه زي كده، وتعرض لموضوع نصب من بعض الدجالين او النصابين او اللي واخدينهم مهنه، واليومين دول كتروا يعني. بس وبشكركم جميعا وشكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.